سلام. أنا إبراهيم رمزت، واليوم بدي أخبركم على تجربة الصيام المتقطع اللي عملتها خلال الشهرين الماضيين. رح أخبركم شو هو الصيام المتقطع، كيف أنا بدأت، شو صار معي خلال هدول الشهرين من الإحساس بالجوع وتأثيره على الرياضة، وشو توقعاتي للمستقبل. هل رح أقدر أكمل ولا رح أوقف؟ عم حاول بهاي الفيديوهات إنه نتعرف على أشياء جديدة يمكن تلهمكم للتغيير، يمكن ما تناسبكم حاليا، بس على الأكيد رح تخليكم تفكروا بطريقة جديدة. شو هو الصيام المتقطع؟ هي طريقة منحدد فيها ساعات الأكل وساعات للصيام والتوقف عن استهلاك أي شيء بيحتوي على سعرات حرارية. بس بهذا الوقت اللي نحن منصوم فيه بنقدر نشرب مي، نشرب شاي، قهوة أو أي مشروبات عشبية تانية، بس بنتأكد إنه ما فيها لا سكر ولا حليب، لأنه الحليب والسكر فيه سعرات حرارية. وشغلة كتير مهمة نعرفها إنه وقت الصيام المتقطع هو شيء نحن منحدده حسب حاجتنا وراحتنا، ووقت النوم هو ضمن الصيام المتقطع. فأتوقع هذا الشيء بيخلي الصيام المتقطع هو شيء سهل وبسيط. وعدد ساعات الصيام هو شيء نحن منحدده حسب قدرتنا وحاجتنا وهدفنا. ممكن مثلا نبدأ بالصيام 13 ساعة، وممكن 16 ساعة، وبتنكتب 16 8، يعني 16 ساعة صيام و8 ساعات للأكل. ممكن 20 ساعة، في ناس بتصوم يوم كامل وبعدين اليوم اللي بعده بتاكل فيه. في دكتور اسمه هنري تانر صام لمدة 40 يوم عام 1880، يعني من 140 سنة، وحكى انه هذا الصيام ساعده انه يعالج الربو، الروماتيزم وامراض تانية كانت بجسمه. الناس ما صدقوا، رجع عاد التجربة مرة تانية وصام لمدة 40 يوم تانية قدام الناس. وهي أول مرة بالعصر الحديث كانت تسجل انه الصيام ممكن يعالج الأمراض. نحن عنا من زمان صوموا تصحوا. اللي بيصوم برمضان ممكن يلاقي الصيام المتقطع أسهل شوي، لأنه في مي وشاي، وممكن إذا حدا بدخن ممكن يدخن. أتوقع الأجانب أو اللي ما جرب الصيام برمضان ممكن يلاقيها صعبة بالبداية. بما أنه هلق داخلين على رمضان، فأتوقع الصيام المتقطع هو تسخين حلو لرمضان، أو ممكن يساعد بالصيام الإسلامي يوم الاثنين والخميس. شو بيصير إنه بالأيام العادية بتصوم الصيام المتقطع، بتيجي على الاثنين والخميس جسمك متعود على قلة الأكل، فأنت بتركز بالعبادات أكثر من ما تركز إنه والله شو بدي آكل وإمتى بدي آكل أو أنا جوعان وجسمي ملخبط. بس مهم نعرف إنه الصيام برمضان هو شيء مختلف، اسمه دراي فاستنج، يعني صيام عن ناشف، لأنه ما في مي. هذا الفيديو هو تجربة شخصية حسب المصادر الطبية اللي اطلعت عليها. فالصيام المتقطع آمن وممكن تعملوه لحالكم، بس ما بعرف مين ممكن يتابع هذا الفيديو. ممكن شخص يكون أقل من 18، ممكن تكون حامل، مرضعة، شخص عنده أمراض مزمنة، شخص عم ياخد حبوب أو فيتامينات. أنا هدول كلهم ما بعرف عنهم أي شيء، وما بعرف حتى ممكن الحبوب أو الفيتامينات بعضها ممكن يكسر الصيام. بحسوا، دوروا على راحتكم واعملوا القرار اللي بيناسبكم. وللأسف الواحد بس يكتب الصيام المتقطع على جوجل، كل النتائج عن خسارة الوزن. للأسف الحمد لله أنا اقتنعت عن الفكرة من كتاب اسمه Pleasure Trap، استمعت عليه من تطبيق Audible، وكان في جزء كامل عن الصيام. وبيستي زيادة الوزن انذكرت مرة خلال يمكن 40 دقيقة. الكتاب شرح انه كيف الصيام ممكن يشغل ماكينة الشفاء بجسمنا، وذكر أمراض كتيرة ممكن يعالجها. بس للأسف في ناس مهووسة بالرقم اللي على الميزان أكتر من صحتها، وهذا الشيء شتتني بنص التجربة لما تابعت كتير فيديوهات عن الصيام المتقطع، وأغلبها كان عم يقولوا والله أنا نزلت 7 كيلو، فأنا كنت نزلت كيلين، فحسيت هيك بإحساس بشع. وبعدين قلت خلص ما عاد بدي أشوف فيديوهات اللي بتحكي بس عن تنزيل الوزن، أجربها بنفسي وأطلع أكتر وأتعلم عن الصيام المتقطع بشكل عام. أنا بتمنى أخسر شوية وزن لأنه في عندي كم كيلو حابب أخسرهم، بس ما بدي أعمل هذا الشيء بطريقة غير صحية، أو ممكن شيء يزعجني ويتعبني وبعدين أرجع هدول الكيليين بعد أسبوع أو شهر. وكمان كان عندي هدف بمخي بهاي التجربة، إنه ما بدي الصيام المتقطع يحسسني بالخمول أو التعب أو قلة الطاقة. خلونا نشوف شو صار خلال هالشهرين. حفرجيكم برنامج الصيام المتقطع كيف ببين العداد، إنه هلأ باقي 4 ثواني لحتى تخلص فترة الصيام. رح أشرح لكم أكثر عن هذا البرنامج وبرامج مشابهة ممكن تفيدكم بالصيام المتقطع، وبس أخلص وأجهزه رح أحط لكم إياه بصندوق الوصف. بالصدفة وبوقت شغل كتير صعب ظهر بوجهي برنامج الصيام المتقطع، وكان وقتها يعني يدوب أوصل على البيت أرجع أنام وآكل، فجأة أصحى وبعدين أجهز نفسي لحتى أطلع على الشغل مرة تانية. فكان وقت ما في أي جهد أو طاقة لأني أعمل تحديات أو تجارب جديدة. بس البرنامج أظهر لي صيام ل 13 ساعة، وما بعرف أنا بهداك اليوم خلصت عشاء وضغطت إنه يلا بدي أصوم 13 ساعة، وفعلا كملتها، وهيك سحبت معي للشهرين. وهي كانت المرحلة الأولى للصيام ل 13 ساعة، وضليت فيها 11 يوم. من أول 3 أيام أنا حسيت بخفة باللبس، يعني اللبس اللي كان مشدود شوي صار مريح أكتر،
وحتى لما كنت أوصل مثلا للصيام اللي 11 ساعة أو 12 ساعة وحس إنه بدي أتململ، بدي آكل شغلة، بدي أشرب شيء، أتذكر إنه لا، خليني أركز وأزود الصيام كمان ساعة بس لحتى ألتزم بال 13 ساعة. بأقل من أسبوع صار الصيام ال 13 ساعة هو الشيء الطبيعي وصار سهل كتير، وحسيت وقتها إنه ال 13 ساعة هي شيء طبيعي ومفيد ومريح إلي وحابب أكمل فيه طول حياتي. وكمان بهاي الفترة حسيت حالي ما عم باكل الأكل اللي بالليل الغير مريح. وفي يوم من الأيام صمت 16 ساعة، لهالدرجة أنا ما كنت حس بالجوع، يعني ما كنت حس إنه بطني جوعان وما عاد فيني أقدر آكل، وبس يخلص وقت الصيام أنا آكل كتير. لا، كان الوضع طبيعي. فبهي المرحلة تغيرت قناعتي بإنه أنا أضل آكل طول اليوم، اللي هي الفكرة اللي ساعدتني لما كنت بدين وخسرت وزن وقتها. بس أنا بهذا الوقت صرت مرتاح أكتر إنه ضل فترة طويلة ما آكل، ولأنه الأكل صار محصور بوقت محدد فأنا صرت أخطط للأكل أكتر. وأنا بس خطط للأكل بخطط لأكل صحي، وهذا الشيء أنا فشلت فيه بشكل كتير كبير بال2019. شو كنت أقول لحالي؟ إنه يلا أنا رح أخبص على الغداء بس رح أصلح بالعشاء، والنتيجة إنه بخبص على الغداء وعلى العشاء. بس لسه بهي المرحلة أكتر من مرة أكلت بوقت كتير متأخر، وكنت أوقف أكل على الساعة 11. إذا وقفت أكل على الساعة 11 فأنا لازم أكل تاني يوم الساعة 12 الظهر، وكنت بحس إنه هاي الفترة يعني بحس فيها بجوع كتير كبير، وما بحب ضل فترة كتير متأخرة وبدون ما أكل أي شيء. بس كنت قادر ألعب بوقت الأكل لأنه كان الوقت كتير كبير. وهي شغلة كتير مهمة، إنه اسمه الصيام المتقطع مش الأكل المتقطع. فوقت الصيام أولوية أكتر من وقت الأكل. فإذا بدنا نعدل بوقت الصيام أو مثلا بدنا نعدل بالجدول تبعنا، فالأفضل أنه نثبت وقت الصيام ونلعب بوقت الأكل فقط. وكمان في شغلة، أنه حسيت حالي أني مصحصح أكتر من الحالة العادية، بس هذا الإحساس ما ضل للمراحل اللي بعدها. وبعد 11 يوم بلشت أحس أنه الموضوع سهل ومرتب أكتر، فحسيت أنه سهل علي أني انتقل للمرحلة الثانية اللي هي 16 ساعة من الصيام، 8 ساعات من الأكل، وهي ضليت فيها كمان 11 يوم. وبهي المرحلة حسيت أنه لا، صار الموضوع جدي، مع أنه أنا لسه عم باكل تقريبا نفس كمية الأكل اللي باكلها بالأيام العادية. نفس الشيء حسيت بالأول أني ماني مرتاح، بس بشوي شوي صار الموضوع يصير أسهل ومرتب أكتر، وخفت عندي الحاجة للأكل بالليل، وصار الأكل محصور بفترة الظهر والعصر فقط. ما كان في فرق واضح على الميزان، أحيانا نشوف أنه وزني ثابت، أحيانا نشوف أنه وزني نقص نص كيلو، أحيانا كيلو، بعدين فترة بالبعدها مثلا ارجع أشوف أنه وزني رجع على الوزن الطبيعي. بس أنا بيني وبين نفسي كنت حس أنه أنا انحفت شي 4 كيلو، لأنه كل اللبس الموجود اللي كان شوي ضيق صار مريح أكتر، وصارت ثقتي بنفسي أكبر، والحياة مشرقة والعصافير تزقزق، وصرت أنا أتحدى الصعاب. لا جد والله فعلا أنا كنت حاسس بيني وبين حالي إني نحفت 4 كيلو وما بيهمني الميزان. فكرة إنه الأكل محصور بوقت معين أنا بالنسبة لي كان يشجعني إنه روح جيب مكونات صحية وروح أعتني بأكلي، أجهز أكل لليوم الثاني وهيك. بعد 11 يوم اكتشفت إنه الوجبة الثانية اللي باكلها قبل ما يبدأ الصيام عم تكون وجبة كتير كبيرة ومزعجة وما عم حس إني أنا بحاجتها، فقررت انتقل للصيام ال 18 ساعة. وهذا القرار قررته بدون ما أحس إنه والله أنا عم بضغط على حالي أو إني عم بعمل شيء غير مريح. هي كانت المرحلة الثالثة وصمت فيها 22 يوم. تصوروا أنا خلال 3 أسابيع وصلت للصيام ال 18 ساعة. ونفس المراحل الماضية، أول كم يوم كان صعب شوي لأنه ما بعرف إمتى بدي أكل مثلا وجبة خفيفة وما بعرف إمتى بدي أكل وجبة كبيرة، بس بعد كم يوم حسيت إنه مرتاح أكتر. ونفس كمان المراحل الماضية رجعت أقول لحالي إنه خلص ال 18 ساعة هو الوقت الطبيعي اللي لازم أعيش عليه طول حياتي. ما عندي فحوصات طبية، ما عندي مثلا مرض عالجته بالصيام، بس أنا بيني وبين نفسي كنت مرتاح أكتر من لما باكل طول اليوم. وصلت لمكان أنا مرتاح على 18 ساعة كتير، لدرجة إنه قررت إنه أعلي ساعات الصيام لل20 ساعة، وهي كانت المرحلة الرابعة وقعدت فيها 17 يوم. صار وقت الأكل ونحن اليوم عاملين حراق أصبعه اللي هي عدس، ومع عدس بالكزبرة والثوم والبصل مع معكرونة، وفي على جنب فطاير سبانخ ومحمرة. المرحلة الرابعة 20 ساعة صيام وقعدت فيها 17 يوم. نفس المراحل الماضية، بالأول هيك كان في لخبطة ومتلبك شوي، بس بعدين تحدد وقت الأكل وصرت ملتزم فيه أكتر من مرة. بهاي المرحلة صمت 19 ساعة ونص بدل 20 ساعة. كنت حس إنه وقت لما تجي الوقت الأكل حس إنه في جوع خفيف، فكنت خلص وقف الصيام على 19 ساعة ونص وابدأ أكل.
كمان شغلة مهمة كتير إنه وقت الأربع ساعات كان وقت كتير قصير. يعني مثلا أنا بالساعة الأولى ما فيني أكل وجبة كبيرة، فباكل وجبة خفيفة، فبيضل 3 ساعات بيجي لأكل وجبة كبيرة، فمثلا بيضل ساعتين لحد ما أوقف الأكل. فما بحس إنه بهالساعتين أنا متحمل إني أكل وجبة تانية، أو مثلا أكل وجبة خفيفة، أو إنه حتى يعني حس حالي إني عم باكل بشكل طبيعي. حسيت شوي إنه هو بهي المرحلة انه انا عم بضغط على حالي اني اكل اكثر من اني انا جاي على بالي اكل. وهذا الشعور ما عجبني صراحة. بحب اكل وانا مرتاح. ال4 ساعات اكل ممكن تزبط بالايام العادية، بس بالايام الملخبطة او بالايام اللي انا ما جاي على بالي اكل كتير، انا بكون دائما مشغول بالي بهي ال4 ساعات انه يا بدي اكل، يا خلصت اكل، او يلا بدي الحق علشان اكل شغلة تانية قبل ما يوقف الاكل. وهيك انتهت التجربة. هل رح اكمل؟ الجواب ايه، بس رح اخلي وقت الصيام مرن، ورح احاول انه ما انزل تحت ال 18 ساعة. هل في ايام للغش؟ غالبا ايه، بس كمان بايام الغش رح اخليها ايام نادرة جدا، وكمان ما رح انزل على 13 ساعة بهي الايام، لانه يعني على قد ما انا خبصت مثلا بوجبة، او مثلا اجتني عزيمة، او مثلا اكلت شي بالليل، كمان انا بدي اكون مرتاح مع حالي. يعني ممكن اخبص بوجبة، بس مستحيل اخبص بيوم كامل. ف 13 أو 14 ساعة هو خط أحمر، لأنه شعور الراحة والخفة اللي حسيت فيه كتير حلو وما بدي أتخلى عنه. هل الصيام المتقطع هو الحل النهائي والقاطع لخسارة الوزن؟ أتوقع لا. بتضل كمية ونوعية الأكل اللي بناكلها مهمة وأولوية أكتر من كيف عم نرتب نحن أكلنا. الصيام المتقطع ما رح يمشي مع التخبيص الدائم. فالصيام المتقطع، ومثلا في شغلات تانية ما إلها سعرات حرارية مثل المي، بس هي كتير مهمة لخسارة الوزن، بس بتضل الكمية والنوعية أولى. أنا عدت هالجملة مرتين لأنه بعرف إنه في ناس بيضلوا عم يدوروا على الحل إنه ممكن ناكل أي شيء ونضل عم نخسر وزن، وللأسف ما في طريق غير الأكل الصحي. شو استفدت من الصيام المتقطع؟ أول شيء راحة شبه دائمة من الأكل، أنا ماني منفوخ، أنا ماني متضايق من أكل، مرتاح وحاسس بخفة طول اليوم. 2، جودة الأكل زادت، لأنه أنا حاصر الأكل بوقت معين، فبالوقت الثاني إذا حسيت حالي حابب أتسلى بالأكل بروح بحضر أكل. 3، نزل وزني تقريبا 3 كيلو، وهذا أنا شيء كتير مرتاح عليه. صح هو مقارنة مع خسارات الكبيرة يعتبر ولا شيء، بس أنا بالنسبة إلي إني أنزل 3 كيلو وأثبت عليهم، وأنا ما حس حالي إني غيرت كتير أشياء بحياتي، أنا بيرضيني أكتر من إنه أنزل 3 كيلو بأسبوع وأكون كتير مبسوط ويرجعوا تاني أسبوع. 4، توقفت عن الأكل بالليل، وهذا شيء مريح بالنسبة إلي. 5، في شغلة لسه ماني متأكد منها، بس في أكزيما بتطلع على إيدي بين الأصابع بشكل مؤقت وصغير وتقريبا ما بتبين. هلأ هي طالعة بس هي ما مبينة، بس أنا بحس فيها وبحس بحكي. حسيت بفترة الصيام المتقطع وخاصة بالشهر الثاني إنه تقريبا خفت بنسبة 50%، بس لسه ماني متأكد من هذا الموضوع. هي الأكزيما حكالي الدكتور مرة إنه هي ما بتعدي وما إلها حل، وهي بتجي من التوتر. أنا بلشت أقتنع إنه يمكن هي شيء من جوا بطني، وهي صار لها زمان كتير، يعني من أكثر من 10 سنين موجودة عندي، وتقريبا بهملها لأنه هي شغلة كتير بسيطة وبتطلع هيك بأوقات مختلفة. فممكن أضل أراقب هذا الشيء خلال الفترة الجاية مشان أتأكد هل هي خفت من الصيام المتقطع ولا من شيء تاني. شو هي مساوئ الصيام المتقطع؟ أول شيء، بعض الفترات حسيت بإمساك، وأنا بلا مؤاخذة أنا من ساعة ما صرت نباتي تقريبا اختفى من عندي الإمساك، بس هذا الشيء شبه طبيعي لأنه تغييرات الأكل اللي عملتها كانت كتير كبيرة، وعادي جدا إنه يصير في هيك اختلاف بالبطن خلال هي التغييرات اللي عم نعملها. أحيانا الواحد إذا بيسافر على مكان جديد وبياكل أكل مختلف شوي ببلش يعني تتغير الأشياء ببطنه. كمان شغلي، حسيت إنه أدائي الرياضي قل شوي. أنا في عندي تمرين تقريبا 7 كيلو متر ركض متواصل، وبزيد عليها مشي نص ساعة. هذا بعمله مرة بالأسبوع، واحيانا بقل، احيانا بزيد، احيانا بحس طاقتي كتير منيحه بالايام العاديه. خلال هدول الشهرين ما قدرت اعمله ولا مره. ما بعرف اذا هو شيء وهم من عندي انه انا عم بحس انه ما عم باكل كفايه فمش عم بقدر شد على حالي، بس كنت اعمل تمارين خفيفه تاني وكنت ارجع على البيت بلا ما اكل شيء. مثلا هذا التمرين الطويل بدل ما اركضه كله صرت اركض نصه وبعدين اكمل الباقي مشي، او مثلا بالايام العاديه بس مثلا اركض 3 او 4 كيلو. وكنت اعملها بفتره الصيام وما كنت احس حالي اني جوعان كتير. بس كتير بينصحوا انه ما نعمل رياضات كتير قويه او جديده علينا بفتره الصيام، وخاصه اذا كنا مبتدئين. بحس اللي ساعدني بالصيام المتقطع انه اكلي تقريبا معظمه صحي، وطبخ بالبيت واشياء محضره بايدي، ما في مقليات، ما في سكريات. يعني انا خلال الشهرين كله، يعني خلال 60 يوم، يمكن بس 5 مرات اكلت فيه شيء فيه سكر. يعني مثلا مره اكلت كاتشب، ومره مثلا اكلت شوكولاته داكني كانت 60%،
بس تكون 60%، يعني فيها نسبة سكر قليلة، بس بالمجمل ما أكلت مثلا حلويات كتيرة أو كيك أو شغلات، ما حسيت أنا بحاجة لهدول الأشياء. سكر المواد المصنعة والأكل الجاهز بيعمل إدمان، يعني بيصير الواحد بياكلها بده يرجع ياكلها تاني يوم أو اللي بعده. كيف بنعرف إدمان؟ بيكون الواحد مو بس جوعان وجاي على باله ياكل، لا، جوعان وبده مثلا ياكل شاورما، أو جوعان وبده مثلا ياكل مثلا قطعة شوكولاتة من هداك النوع اللي هو بياكله. بس هل لازم الواحد يكون صحي 100% قبل ما يبدأ يجرب الصيام المتقطع؟ حسب الكتاب بليجر تراب وحسب خبرتي أنا إنه لا، ممكن الصيام المتقطع يساعدك بإنك تطلع من هي حالة الإدمان السكريات أو الأكل المصنع أو هدول الأشياء. بس كتير مهم تعرف إنه مثلا إذا خرب الصيام المتقطع وأنت كنت عم تاكل سكريات وأشياء مصنعة، إنك تحط الحق على الأشياء المصنعة وترجع مثلا تخفف مدة الصيام، أو ترجع تحاول مرة تانية، أو تجربه بأوقات تانية، أو تجربه بأكلات مختلفة. الموضوع مش سباق. إذا حسيتوا أنكم أنتم جوعانين بالصيام المتقطع، خلص وقفوا ودونوا على ورقة وقلم، أو دونوها على الابليكيشن، أو مثلا اكتبوا بوقت معين إنه مثلا أنا حسيت بجوع بهذا الوقت، ما حسيت بجوع بهذا الوقت. في ناس يعني مرتبين بجسمهم او بيفضلوا اوقات معينه حسب شغلهم حسب حياتهم انه ياكلوا باوقات معينه، واكيد باوقات تانية ممكن بحياتهم انه يعني يفضلوا انه ما ياكلوا او ممكن ما ياكلوا. فبتكون تجربوا حسب وقتكم وجهدكم. هذا كان الفيديو لليوم، بتمنى يكون عجبكم، بتمنى تكون تجربة يعني فادتكم والهمتكم انكم تغيروا. اذا في حدا جرب الصيام المتقطع يكتب لي تحت، اذا في حدا عنده سؤال كمان يكتب لي تحت، وعم نتواصل نحن بشكل مستمر على الانستغرام. اللي مو متابعني، هذا الحساب رح احط لكم اياه. بشوفكم بالفيديو تاني. سلام. من هاي بدأ شو حكيتي؟ ما بحكي ولا كلمة، شو حكيتي؟ ما بحكي شيء. أنا عم باكل لحالي، ألف صحة. أنت شو حكيتي؟ اعترفي، أنا كنت عم باكل بأمان الله. أنت شو حكيتي؟ ضايجة لأنك فيجن. ليش ضايجة إني فيجن؟ بتتمنى الأم هيك شو بتتمنى؟ الأم هيك بتحب ابنها ياكل، لو بضره بحب ياكل. حتى لو بضره، حتى لو سمنت، وحتى لو مرضت. لو زبطينا هالكلمة شو صار؟ هي عجوبة القرن. قال رزتين هالكلمة امبارح صرت فيجن. لك هيك بس شوف هالمنتجات هيك عادي أنا مثلك بدي صرت. هلا متمنيتيني ولا عادي؟ روحي على الدكتور بنقول له عادي في انفصال بالشخصية. ايه عندي انفصام بالشخصية. اليوم اللي عرفت صار لي كم سنة عندي انفصام بالشخصية. انت امتى؟ أنا ما بتحمل هالمطبخ مخلي ولا بدي شيله.